انا اليوم جيت نهضر في بعض المشاكل اللي كنعاني منهم انا شخصيا كبنت مغربية مقيمة في الامارات العربية المتحده. وبعض البنات ما كيعجبهمش هذا الموضوع. اول ما كنتعرف على شي حد ولا في الخدمه. ها ربي لا ماكوليه، فين جات الامارات؟ وبعيدة، لا لا، راه حدا الحج. فين ما كان، ان شاء الله حتى في التيك توك live ولا اي حاجه، خليجي كيقول لي منين، كنقول لي انا مغربيه، شنو كيدير؟ اول حاجه: سلام اختي حبيبه، لاباس؟ كي دايرة؟ بزاف، انا كنموت على اتاي، كنموت. تاي ديالنا، وفين ما مشى مشرفنا. هو مسكين وبغى اتاي، ما باغيش شي حاجة اخرى. والسعودية اصلا راه بلاد الخير وبلاد الشرفة وبلاد الاولياء، ما نظنش باغي شي حاجة اخرى. وهاد المراة هادي وشحال هبيله، انت مالك دايرة بحال هكا؟ وراه هذيك اللي كتهضري عليها تيا راه السعودية القديمه، هادي راه السعودية واحدة اخرى، رجليها ولاو الفوق وراسها ولا لتحت. إيه، علاش اخويا راك معايا بحال هكا؟ انا موت انت على الطاجين ولا موت على اتاي ولا موت عليك، انا مالك؟ automatiquement كيبداو يهضروا معاك بهاد الهضره. تعرف على شي حد، هادشي avant، ملي كنبغي نتعرف على شي حد بحال هكا يلا كيسولك الاسئلة ديال التعارف. ها اللي قلنا، القضية ولات فيها التعارف. كتعرفي ديري هادي؟ كتعرفي ديري هادي؟ واش كتعرفي طيبي؟ اه، كنعرف طيب. شنو كتعرفي طيبي؟ كنعرف طيب. ماشي غير الخليجيين، اللي تيبغي يجيب لك اللحم باش طيبي ليه اللحم بالبرقوق، ها اللي كيبغي يجيب لك الدجاجة وتنقيها وديري ليه الدجاج بالفريت. وهي شغل العراضه وصافي، مزيان تبارك الله. ايوا راجلك هذاك طيبي لي، وتينوضي طيبي لي شي قصريه ديال كسكسو، وقلت لك طيبي طيبي، راه شهاتني في الماكلة هادي. ربي ربي، المستاجر ما خليني نمشي للامارات. راني كنعرف نطيب طواجن، بركوكش، نطيب كل شيء اللي بغاو نطيبها احسن من ايتها وحده. هادشي تا اش غادي يديروا بك تيا؟ كنتي بحال المومياء، شكون انا اللي قابل عليك؟ صافي، اش يديروا بك تيا واخا تكوني طيبي بوقليب كاع؟ يلا نوضي نوضي طيبي، نوضي طيبي ونشوفوا واش غادي نديروا. ها نوضي طيبي. ها واخا هكاك راك عزيزه.